السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة، وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. دونك السلام عليكم. في هذا الفيديو نحاولوا نتريطيو لا كاتريام شوز تري امبورطون في لا سيرفيسمون، هو لا سيرفيسمون، يعني كومون سا مارش لي سيستيم ا سيرفي. Donc voilà, mais قبل ما ندير هاد السيستيم سيرفي جو فيغ اون بوتيت رابيل. اول حاجه عندنا دي زيكواسيون طومبوريل ديريفي داكشي. الوغ اش كنديرو؟ لا بروميير شوز كنديرو هو اننا كننظم اون دومين دو لا بلاص، ترونسفورمي دو لا بلاص. هذا ديما الكاستيون الاولى، ودوك لي زيكواسيون راهم معروفين زعما شي كاع نجيبهم هنا ايماج صافي تبحاو ليا. كنحولوهم بلا بلاصه. انسي ابارتيغ من هاد لي زيكواسيون لي تصايبو بلا بلاص كنديرو ان شيما بلوك. لي سوماتور لي بوين بريليفمون tout ça. هذيك كتعاوننا في بزاف ديال اللعيبات، مثلا كتعاوننا في ليتود وصافي. عادة كتكون معطيه، حنا كنعمرو هادو وهادي وراهم محفوظين لنا كاكا sur R plus FP sur G plus sur F plus GP. سي با لابيل تحاول تفهم فيها ولا شي حاجه بحال هكا. من بعد on utilise le principe de superposition, les réductions d'accès pour trouver cette formule de réduction. H1 هي K على K plus F كتخبي تمن كنحطها لا نكتبها. من بعد المعادلة نقدروا نردوها اون فورمول بلو سامبل. هاد الفورمول زعما نردوها اون شيما بلو سامبل، هي هاد لو شيما سويفون. دابا بكل بساطة هو أن أوميغا تساوي أو فوا اش ان، هاي أو فوا اش ان، اش ان فوا أو بلوس ار فوا اش دو، اش دو فوا سي ار. لا موان بلوتو، داكشي اش كنديرو معرفتش نطيح. هاد لو شيما كتكون بلو سامبل، ماشي ديما كنخدمو بهاد لو شيما، مي كاينين 3 د لي شيما لي كنديرو، مي ما غاديش نهضر عليهم دابا حتى شي فيديو خاص بهاد باش سميتو كتسمو طوق ام سي سي. غادي نهضرو على داكشي كامل. بس كيل فو غوتونيغ سي جوست ان هاد الفورمول تقدر تحول هاد الشيما سامبل. دونك اون بو نعاودو نحطوها هنا بهاد الشكل. عاودت قديتها. دابا هنايا هذا كيكون كامل كيمثل لو سيستيم. فوالا لو سيستيم نديرو مثلا هكا، هذا كامل لو سيستيم. اوكي كاينه. دابا حنايا شنو كنكونو باغيين ان سيغتان اوميغا سي. السيستيم بغيناه يعطينا ان سيغتان اوميغا سي. جو سي با مثلا بحالاش معرفتش شي مثال، معرفتش بحالاش، ولكن المهم كنكونو باغيين ان سيغتان اوميغا سي. مثلا كنبغيو الطوموبيله تعطينا السرعه ديالها شي اوميغا سي كتساوي 30 دورة في الثانية ولا شي حاجة بحال هكا. هاديك تكون اوميغا كونسيني، سي سكون فو. دابا هاد اوميغا كونسيني السيستيم ديالنا ما غيعرفش يقراها، خصنا نحولو هادو لتيار كهربائي. باغ ان ادابتور، لا كتسمى كابتور بلوتو، فوالا كابتور. هاد الكابتور
غيحول لنا اوميغا سي لان او كونسين، واحد الكورون كونسين اللي حنا خاصنا نفورنيوه. دابا هاد الكورون كونسين غادي نقصو منو لا رياليتي. بون هادشي دابا حتى من بعد نكمل الجهة الأخرى. بون هاد الكورون كونسين غيمشي هكا، غيدخل في السيستم هكا طاف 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 طاف، غيخرج لينا واحد الأوميغا. ولكن تقدر هاد الأوميغا متكونش الأوميغا اللي حنا بغيناها. دونك اش غنديرو، غنهزو هاد الأوميغا غنديرو لها ان ادابتور. شنو الدور ديال الادابتور؟ ويحولها من سرعة عجلة، يقيسها ويرد ان كورون. بون ماشي ان كورون مي ان طونسيون او، حاجة كنعرفو نتعاملو بها. دونك يرد ان سيغتان او، وهاد لو سيغتان او غنقصوها من هاد الاوميغا كونسين اللي حنا بغينا. دونك هنا غيخرج لنا واحد الابسيلون، هو ليغور اللي حنا درناه. وكيكون الهدف من سي ديما كيكون الهدف منه هو نكوريجيو هاد ليغور. الوغ كنزيدو هنا ان سيغتان كوريكتور. فوالا، وهكا كتكون الشيما اون جينيرال، هكا كتكون الشيما تاع سيستيم اسيرفي. فوالا هكا. سي با لابيل تكونوا فاهمين هاد الحيتيات كاملين. سكو الفو غوتونيغ هي انك تكون كتكتب على هاد الشكل هكا، تكون اوميغا سي كونسين كتضرب في ان كا سي كابتور، وكتنقص منها هون، نقص دوز من ان كوريكتور. فوالا هناك adapteur. أنا لو سيستم لما نعاود نكتبو هون السيستم هاداك الشي داخل فيه. لما نعاود نرسمها غنعطيها هكا اوميغا. فوالا هي اوميغا اللي تخرج لينا هكا. كيكون السيستم اسيرفي اون جينيرال بهاد الشكل. هنا ان ادابتور، هنا ان كابتور، هنا ان كوريكتور، هنا لو سيستم ديالنا السيستم. فوالا، وهكا كتكون الشيما ديما اللي كيعطيوها لك. نتا سكيل فو فيغ هو لا كيسيون اللي كيعطيوها لك ديما. كيسيون ديما كيعطيوها لك، ميمكنش ما يعطيوهاش لك. يقولك trouver la relation entre K adapteur et K capteur. Pour trouver هاد لا relation اش كنديرو؟ لا ميثود اللي كنصح بها هي اننا كنديبلاسيو هاد البوان دو بريليفون لهنا، وهاد البوان دو سوماسيون لهنا، جوسكا تكون بحيث تبقى لينا هنايا كانت هنا داخل اوميغا سي، هنا تكون خارجه اوميغا سي. حيت بعض الخطرات شتي وقع، الخطرات ما تكونش هنا اوميغا سي اللي خارجه، تكون مثلا هنايا جو سي با مثلا تكون تيتا، بعد كيزيدو لك هنا واحد البلوك تاع ديريفاسيون باش عاد تخرج لك اوميغا سي، المهم اوميغا زعما. دونك سكيل فو فيغ كنديبلاسيو هاد البوان دو بريليفون باش تكون لو ميم تيب. انا مثلا كانت اوميغا تما اوميغا سي، كانت تما تيتا سي هنا تكون تيتا سي. سي كومبري. نخلي هنا الحالة هادية، هاديك حتى لي زيكزارسيس عاد تبان. فوالا الحالة كريتيك حتى لي زيكزارسيس تبان. دونك اون رومبلاسينا هذا حكينا غتولي هنا كاسي هنا غيتمحى.
سي نونسوماتور. هنا كانت بلوس، هنا الوغ موان. وهنا شنو فين نحولناه؟ هنا من اليمين لليسار، دونك كنتقسم ك كابتور بلوتو. فوالا دي اول حاجه كنديرها، عاد نجاوبو على هذا السؤال. مازال مجاوبش على السؤال، المهم ما زعما هذا بحال تحميه باش نجاوب على السؤال. في ترانسفورميو هكا. انا السؤال كيقول لك لقى العلاقه ما بين هاد الجوجات تكون ديما لا غولاسيون شناهي العلاقه بيناتهم. كنمشي كتشد هاد الطرونش اللي هنايا ديرو، خصو يساوي واحد، طرونش يساوي واحد، يعني بحال يمشيو هادو كاملين اش كدير كترسمو زعما شنو هو هذا. سي ان سيغتان بلوك سو ميم بلوك، هو نسيت انا قسمه ماشي ضرب. غلط هنا سي كابتور، قسمنا ماشي ضربنا. دونك هنايا سي كا ادابتور على كا سي، هذا هو البلوك ديال هذا هو هذا. دونك اون فو خصنا نردو هذا كيساوي واحد. باش نردو كيساوي واحد خاص تكون كا على كا سي تكون كتساوي واحد. دونك كا ادابتور كتساوي كا كابتور. فوالا هادي هي الغولاسيون. ومن بعد كيقولك المهم هذا السؤال الاول اللي كيكون كلاسيك في هاد لاسيرفيسمون. هاد لاسيرفيسمون الدور ديالها هي تجاوب على جوج اسئله. الدور ديال هاد الفيديو هو تجاوب على جوج اسئله. السؤال الاول كيقولك rendre le système à retour unitaire. Rendre le système à retour unitaire. هذا السؤال الثاني ديما كتبع هذاك. اش كدير ببساطه كترانسفورميها كيما درنا دابا، وكتمشي وكتعوض تقول اون هاد العلاقه اون كا ادابتور كتساوي كاسي ادابتور كاسي كابتور. دونك كنجمعوهم في حاجه وحده دونك نجمعوهم في حاجه وحده هي كابتور على كاس ادابتور على كاس كابتور. بما انه كيساوي واحد دونك هذا غيساوي واحد، دونك غنمحيو هادي كامل صافي. فوالا هادي ترانسفورميو ان روتور اونيتير. هي هاد الفات تاع ان هاد الروتور تبقى اونيتير في هاد اللعيبه. فوالا سي سا، هذا هو لا سيرفيسمون. هادو هما الاسئله اللي تيكونوا تحطوا فيها. بيان سور بعدا باش تبان لكم واش هاد الميثود اوتيل. الا افترضنا مثلا كانت شي حاجه واحده اخرى، مثلا سي با مثلا شي اش ولا شي حاجه، المهم شي فونكسيون اش نعرف كانت داتا ولا شي تخربيق بحال هكا، سي با شنو ماشي داتا، المهم تكون شي او ماي جاد، المهم مثلا يكون شي شنو سميتو كيتسمى ريدكتور. المهم داكشي ديال لي زونغوناج كيكون مثلا هكا كيكون بين هاد اوميغا ار و اوميغا كيكون بيناتهم شي علاقه ولا شي حاجه تخربيق بحال هكا. ما علينا. الا جيتي في ترانسفورماسيون كتولي لك هكا وانا غادي تزاد لك. الوغ هنايا فين حولناه من جهة اليمين، دونك كنقسمو، دونك تكون ان سور اش. وفي المعادلة هنايا اللي كنا قبيلة غادي تولي غتزاد لنا واحد اش، دونك هنايا غادي تولي هاديك تساوي واحد اش، دونك غتولي اش فوا هادي. وغيتبدل هاد ليزيكواسيون كاملين غيتبدلو. عاد فاش غادي تبدا اونيتير هادشي كامل تحيدو، كاع تقدر تحيدو بلا ما ولا كاع ما تفكر، ماشي تحط هكا وصافي، لا ما تبقى تفكر وتغيزوني. حتى هاد الاس ام ماشي شي ديمونستراسيون ولا شي حاجه. دونك الفو فيغ اتونسيون هاد القضيه. الا كانت هنا اش ار اش ولا شي حاجه، ار جي ولا شي حاجه، المهم كان شي بلوك تما الفو فيغ اتونسيون كي تغيروا لي فورمول صافي. فوالا هادو هما لي هي لا بارتي د لا سيرفيسمون.
دابا غنهضرو على واحد الحاجة قبل، نرجع لهاد الشيما، هي اف تي بي او ولا اف تي بي اف، ماشي حاجة صعيبة. كاين هذا لا كوركتور، غنحي هادي كأدابتور، ككابتور. فاش كيقولك تحسب الاف تي بي او، وكيقولك تحسب الاف تي بي او، بلا ما تمشي تفكر وتبقى تحاول تفكر ولا تفهم شي حاجة، حتى حولها نيشان لهاد الفورمول، زعما هاد لا فورم، لا ماشي هاد فوالا هي هاد لا فورم. اصلا ما تيقولك حولها لغوتور اونيتير، تكون هو السؤال الثالث، هو محسوب الاف تي بي او هو السؤال الثالث ديال هادو. المهم مازال عاد نهضر على الاف تي بي او شناهي، يكون السؤال الثالث ديالها. ومن بعد كتجي بكل بساطة كتقول الاف تي بي او هي البرودوي ديال هادشي كامل، ديال الدوارة كامل باختصار، الدوارة كامل، البرودوي ديال الدوارة كامل، هذا هو الاف تي بي او. دونك الاف تي بي او هو البرودوي ديال ديك الدوارة. المهم إلا حسبنا شحال كاين كوريكتور، كان شوف كان هنا كان شي ادابتور ولا شي حاجة، معرفتش واش كانت شي حاجة أنا ولا نسيتها، لا ما كانتش شي حاجة. أنا السيستم فوالا. المهم حنا هاد اشتو ما كنديروهاش فيها حتى هي كنهبطوها. لا صراحة سي بريفيرابل نهبطوها، مي سي با لابيل، سي با لابيل بقيت حتى لحد لدرجة واحد آخر نشوف كيفاش كنهبطوها. المهم الوغ صافي هي ديك سو البرودوي تاع هادشي كامل، شوف هادي في هادي. المهم هنا شنو كاين في هاد السيستم؟ كاين غا اش ان وهادي هما اللي كاينين. دونك سي كوريكتور فوا اش ان، كوريكتور فوا اش ان دو بي فوا شنو هو فين كانت اش ان باش نفكر. اش ان هنا كوريكتور، هنا كاسي هاد اش صافي ديما نحسبوها، سي با لابيل نحسبوها صافي. فوالا هادي اللي في التبع. الكاستيون الثالث الكاتريام هو الاف تي بي اف. الاف تي بي اف هي ببساطة، بكل بساطة كنقولها بزاف، هي هادي على هادي، هي اوميغا على اوميغا سي. إلا جينا نحسبوها غادي نطبقو الفورمول تاع بلاك. المهم بعدا قبل حتى نترانسفورمو لهاد الشكل البسيط. الفورمول تاع بلاك شنو كتقولك؟ ديراكت على الدوارة كاملة، ديراكت هنايا هو اف تي بي او، الدوارة كاملة هي اف تي بي او تاهي، حتى انا واحد يونيتار. دونك في الاخر كتخرج لك هي الاف تي بي او على ان بلوس الاف تي بي او. كنحس بقيت انا كنخربق في هذا الفيديو، معرفتش تكونوا فهمتوني ولا لا. المهم هادو هما لي 4 كيسيون qu'il faut retenir في هاد الفيديو كامل، بغيتو تعرفو تجاوبهم. هما هاد لي 4 كيسيون: calculer l'FTP ou calculer l'FTPF, faire rendre le système unitaire, ainsi trouver les relations entre K capteur et K adapteur. Voilà, c'est fini. المرة الجاية غادي نديرو شي ابليكاسيون.